الأسباب الجالبة لمحبة الله سبحانه وتعالى. ذكرت لكم أن شروط لا إله إلا الله 7. الشرط الخامس المحبة، وتحدثت عن المحبة. ما هي الشروط الجالبة لمحبة الله؟ أنا عايز ربنا يحبني، وعايز أنا أصل إلى محبة الله سبحانه وتعالى. ماذا أفعل؟ رقم 1: قراءة القرآن بالتدبر وفهم معانيه. قراءة القرآن بالتدبر وفهم معانيه. ما يكونش همي ولا أقرأ القرآن آخر السورة، يعني أول السورة وهمي أن أجي آخر السورة. لا، يكون همي ولا بقرأ القرآن أن أفهم المعاني وأقف على معانيه وأقف على أوامره ونواهيه وعلى عظاته وعلى حدوده، وأفهم ماذا يطلب مني ربي. وأنا أقرأ القرآن كده أشوف ربنا سبحانه وتعالى بيطلب مني إيه، بيأمرني بإيه وبينهاني عن إيه، وبيقول لي إيه اللي أقف عنه وإيه اللي أمشي أكمل فيه. نتدبر القرآن الكريم. حياتنا مثلا الأحداث اللي بتحصل الآن دي، مثلا لو قرينا سورة آل عمران سمعت في صلاة العشاء، اقرأوا الآيات دي هتوصف لك الأحداث التي تحدث في عالمنا الآن، في عصرنا الحالي. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا وليمحص الله ما في قلوبكم وليبتلي ما في صدوركم والله عليم بذات الصدور. اقرأ يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا يجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله ومتم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. اقرأ الآيات وتدبر وافهم. رقم 2: المداومة على ذكره على كل حال بالقلب واللسان والعمل والحال. بالقلب اذكر ربنا بقلبك، حرك قلبك بذكر الله عز وجل، باللسان والقول والحال والعمل والحال. يعني حتى مع عملك انت بتعمل اي عمل تذكر ربنا. تذكر ربنا ازاي وانت بتعمل العمل؟ يعني وانا بعمل كده سبحان الله الحمد لله شغال، لا يعني وانت بتعمل العمل ربنا سبحانه وتعالى في العمل ده صح ولا غلط، يرضى ربنا ولا ما يرضاش ربنا سبحانه وتعالى، اكمل فيه ولا لا، انا اتراجع عنه. يبقى انت كده تذكر ربنا مع كل ايه عمل، وفي كل حال تذكر الله سبحانه وتعالى. واقرا قول الله تعالى: اذكروني اذكركم واشكروا لي. كلمه كان ممكن نقول ايه؟ واشكروني، اذكروني واشكروني، لكن ما قالش واشكروني، قال واشكروا ايه؟ لي، يعني اشكروا من اجلي، اشكروا الذي عرفكم اياه، اشكروا الذي عرفكم اياه، عرفكم ربنا سبحانه وتعالى اشكروه، اللي دلكم على ربنا سبحانه وتعالى اشكروه، اللي عمل معكم عمل يقربكم الى الله سبحانه وتعالى اشكروه، يعني اشكروا من اجلي، وبرضه اشكروا لي، برضه اشكروني انا، يعني اشكروا الله عز وجل على نعمه الظاهره والباطنه، واشكروا لله. ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله سبحانه وتعالى. واشكروا لي ولا تكفرون. رقم 3:
إيثار محابه على محابك. أنت بتحب حاجة، الحاجة اللي بتحبها دي ربنا ما يحبهاش، يبقى تعمل إيه؟ تؤثر محبة الله عز وجل، تترك الحاجة دي لله سبحانه وتعالى. طب أنت في حاجة ربنا أمرك بيها بس أنت نفسك مش عايز تعملها، لا تؤثر محبة الله سبحانه وتعالى وتعمل الموضوع ده. يعني أنت ممكن واحد مخاصم واحد، بس ربنا سبحانه وتعالى نهاك عن ايه؟ على الخصام فوق ايه؟ فوق ثلاث، تهدي اخاك فوق ايه؟ فوق ثلاث. هي محبك انت اللي انت مش عايز تشوف ولا يشوفك ولا عايز تقابله ولا تكلمه ولا عايز تقابله، لكن محبه الله عز وجل تحب ربنا انك انت تبدا بالسلام، وخيركم من يبدا ايه؟ بالسلام، وتبدا بالصلح، وتبدا بالصلع، وتبدا ايه؟ بالصلع، وتبدا انك تتآلف مع اخيك. يبقى اذا ايثار محابه على ايه؟ على محابك. رقم 4 مشاهدة بره وفضله ونعمه الظاهرة والباطنة. لازم تشوف نعم ربنا عليك، تفكر فيها كويس، قد ايه ربنا انعم عليك بالنعم. تشاهد نعم ربنا في نفسك وفي اولادك وفي بيتك وفي زوجتك وفي البلد اللي انت عايش فيها. شاهد نعم ربنا سبحانه وتعالى، مشاهده بره ونعمه وفضله ونعمه الظاهره والباطنه. اسبغ عليكم نعمه ظاهره وباطنه. النعم الظاهره المعروفه، نعمه البصر، نعمه اللسان، نعمه الشم، نعمه الزوجه، نعمه الولد، نعمه المال، نعمه الطعام، نعم كثيرة لتعرفوا نعمة الله ايه؟ لا تحصوها. طب النعم الباطنة الابتلاءات. لو ربنا سبحانه وتعالى ابتلاء فعلا ان الابتلاء الله عز وجل غير فيه نعمة ايه؟ نعمة باطنة بس انت جواب ده تحتاج انك انت تشاهدها وتفهمها. تشاهدها وايه؟ وتفهمها. يبقى مشاهدة نعمه وفضله وبره. رقم 4. رقم 5 الانكسار بين يدي الله سبحانه وتعالى. الانكسار بين يدي الله سبحانه وتعالى. العارف يسير إلى الله عز وجل بين مشاهدة المنة ومطالعة عيب النفس والعمل. واخد بالك من التاني؟ العارف يسير إلى الله سبحانه وتعالى بين مشاهدة المنة، يعني مشاهدة النعمة، والاطلاع والمطالعة على عيوب النفس والعمل. شوف نعم ربنا وشوف تقصيرك انت، وشوف تقصيرك ايه انت. واحنا بنقول في الحديث سيد الاستغفار ان يقول العبد اللهم انت ربي، وبعد كده ايه؟ وابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي. ابوء لك بنعمتك علي لمشاهدة المنة، ومشاهدة المنة تؤدي إلى المحبة والشكر، تؤدي إلى المحبة والشكر. وأبوء لك بذنبي، وأبوء لك بذنبي دي مش مطالعة عيوب النفس والعمل. عيوب النفس ايه؟ عيوب النفس والعمل. ومطالعة عيوب النفس والعمل تخليك تنكسر بين يدي الله سبحانه وتعالى، تنكسر بين يدي الله سبحانه وتعالى، ولا ترى نفسك شيئا، ترى نفسك مفلسا. وأقرب باب إلى الله سبحانه وتعالى أن ترى نفسك مفلسا، لا ترى نفسك شيء، لا ترى نفسك ايه؟ شيء. دي مهمة جدا. رقم احنا قلنا كده 4 صح؟ 5. رقم 6 دعاء الخلوة عند النزول الإلهي. الخلوة وقت النزول ايه؟ وقت النزول الإلهي. وقت النزول الإلهي هو وقت ايه؟ الثلث الأخير من الليل، وقت السحر، الثلث الأخير من الليل. خلي لي حال مع الله سبحانه وتعالى ودعاء ولجوء الله سبحانه وتعالى وقت النزول الإلهي. يتنزل ربكم في
تكونش نايم، تكون يقظ، تستغفر ربنا سبحانه وتعالى بتلاوة كتابه ومناجاته، ثم تختم بالاستغفار. ثم تختم ايه؟ بالاستغفار. الآية يقول لك ايه؟ وبالأسحار هم يستغفرون، من صفات المحبين، وبالأسحار هم يستغفرون. رقم 7، أن تجعل بينك وبين ما يغضب الله سبحانه وتعالى حجاب. في حاجات بتغضب ربنا سبحانه وتعالى، تخلي بينك بينها وبين قلبك، تحجبها عن قلبك، اللي هي المعاصي. أكتر حاجة تبعدنا عن ربنا سبحانه وتعالى إيه؟ المعاصي. فأبتعد عن المعاصي بقدر الإمكان، وإن وقعت في معصية لضعفي البشري أرجع وأتوب إلى الله سبحانه وتعالى. الإستاذ الأخير مجالسة المحبين الصادقين الذين ينتقون أطايب الكلام. يعني أقعد مع الناس اللي تقعد معاهم تذكر ربنا سبحانه وتعالى، تقعد معاهم يحببوك في الله سبحانه وتعالى. لا تسمع منهم ألفاظ خارجة الحياة، لا تسمع منهم كلمات تشعر بها. تقعد معاهم تقول كلامهم ايه؟ كلامهم ذكر وسكوتهم ذكر. كلامهم ذكر وسكوتهم ايه؟ وسكوتهم ذكر. ولذلك سيدنا عمر بن الخطاب قال كلام جميل جدا، لولا ثلاث ما احببت العيش في الدنيا. انا عايش في الدنيا عشان 3 حاجات بس. لولا 3 ما احببت العيش في الدنيا. تخيل ايه ال3 حاجات دول؟ اول حاجه الغزو في سبيل الله. الغزو في سبيل الله، مش الهروب من الغزو في سبيل الله، الغزو في سبيل الله. رقم 2 مكابدة الساعات من الليل. يعني عايش في الدنيا عشان الوقت اللي بيقعده في الليل بين يدي الله سبحانه وتعالى. مكابدة الساعات من الليل. رقم 3 مجالسة المحبين الذين ينتقون أطايب الكلام كما ينتقى أطايب الثمر. عرفنا ال3؟ أنا قلتهم مرة واحدة، في حد يعرف يقول تاني؟ الغزو في سبيل الله. رقم 2 مكابدة الساعات من الليل. رقم 3 مجالسة المحبين الذين ينتقون أطايب الكلام كما ينتقى أطايب الثمر، كما نحن نجلس الآن كده. يعني أظن فيكم جميعا أنكم من المحبين ومن أهل الخير ومن الذين ينتقون أطايب الكلام كما ينتقى أطايب إيه؟ كما ينتقى أطايب الثمر. قولوا لا إله إلا الله. لا